سلام سلام حبوباتي، لو بليزير اي بور موا. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير حبوباتي. راح نحكيو اليوم على كيفية استعمال واختيار ماكينة القهوة. هاد الماركة تاع الماكينة اللي هي عالمية، واسمها كما راهي منقوشة هنا كما راكم تشوفوا فيها نسبريسو، ماركة عالمية. كان طلبت مني انايا زميلة في العمل وفي الدراسة، وانا وعدتها راح نشرح لها بالتفصيل. يلا نبداو، بسم الله على بركة الله. صراحة حبوباتي أنا فايت العام اللي شريتها هذه الماكينة، شريتها بواحد 2,200 والله غير نسيت، المهم 2 وحاجة هكا. وكما على بالكم حبوباتي كل ماكينة لازم لها لونتروتيان تاعها، هذه ما فيهاش هضرة. بزوز حوايج اللي هما الماء والخل. من بعد نعتلكم حبوباتي كيفاش ديروا لها لونتروتيان. المهم رايحين دركا نتكلموا ونرجعوا على الكبسول ونحطوها الماء ونحطوه. كي تكمل حاشاكم الكبسول وين طيشوها، دوك نعطيكم بالتفصيل. هنايا هدايا الغيزيرفوار الصغير زعما نعمروا فيه الماء تاعنا باش نخدموا القهوه تاعنا. هاو يديبلاصا تنحيه تغسليه نورمال. حبي ديري لونتروتيان تاعها تعمريه بالماء وشويه خل وتخليها تخدم وحدها بلا شي كيما نقولوا كابسول كاك تتنيطواي. درك راح نعمر لكم طريف ماء، ومين يفضلكم الماء تاع القهوه نجموا تنحيوها، مش تعمروا كيما هكا، تنحيو زعما الغيزيرفوار وتعاودوا تعمروه. وباش حبوباتي ما يديرلكمش كالكير في الماشينه تاعكم، انا نستعمل ماء سعيده. ودركا هام لي كابسول اللي نستعملها منايا طول، يعني جات كومباغازار برك الكابسول حمراء ولا باغي حمراء. هذه الباكي تاع كابس تاع مامي هادم فيهم 10. راح نحللكم واحدة تشوفوها بعينيكم كيفاش القهوة تهبط. نحل هذا يتحل ويتقفل هيك لازم، حتى كي تكملي الكابسول تعاودي تحليها، ما تخليهاش كابسول في نصها. وعندي 2 بوطون، واحد قهوة خفيفة واحد قهوة ثقيلة كما تحبين انتي. نحط هنا الفنجان تاعي تاع القهوة وانا راح نربز على البوطون تاع قهوة ثقيلة، يعني مش خفيفة. هاي ليكم حبوباتي كيف ماش قهوة الله الله ونظيفة وكلش. وبالمناسبة حبوباتي هادو مكابس نشي فيهم 40 ميل 40 ميل، يعني الحبة القهوة تطيح ب4000، ونظافة وعفافة وثقالة وكلش كيما تحبوا انتم. لي كابسول هادو فيهم بليزيور كولور، بليزيور موديل، بليزيور غو، موف، دوري، الغري، سي دي غو انفان القهوة. نحبكم حبوباتي، واحنا ننتقلوا الموضوع لاتيزان اللي تنحي الكحة ضربة. لاتيزان هذه فيها 3 مكونات. عندك الخزامة اللي تنحي البرودة، تعرفها الناس كل. الخزامة راهي مليحة من الريحة، ما تشربيها عندها افيكاس ضربة للكحة صراحة. هاد الخزامة راح نديروها مع المكونين هادم، مع الطيب ولا اللي يعيطوله تاني، كاين اللي يعيطوله المسمار. هذا الطيب وروحوا بحثوا عليه في اليوتيوب ولا في جوجل وين تحبوا انتم، راح تلقاو الفوائد تاعو يعني لا تعد ولا تحصى. من بينها هذه الاتيزان اللي راح تنحي الكحة البنات، كما قلت لكم بإذن الله فعالة ضربة. وهذا المكون الأساسي اللي اسمه الخجلان يشبه للزنجبيل، فيه فيتامين سي أكثر من الكيوي يا حبوباتي، عليها ينحي الكحة ضربة. ديروا الارتيزان هذه 3 أيام حبوباتي، ونهار الأول بربي إن شاء الله تبان فيكم. وحبوباتي ما تشربوش الماء ورا الارتيزان، اشربوها طول ورقدوا. نحبكم نموت عليكم وبليزير. سلام حبوباتي.